السلام عليكم ولدي، أنا راجل كبير في العمر، عندي 120 عام وما عمرني تزوجت. قعدت حياتي نخدم في البادية وفوق الجمال، ودابا وليت بوحدي، عييت من الوحدة، كنقلب على شي بنت محترمة نبني معاها الدار. للتذكير الاخوان، هذا السيد هذا راه ساكن في الجبال كما كتشوفوا. راه الا بغيتي تمشي عنده راه خاصك مسافه، وانا باش صورت معاه راه طريق بعيدة بزاف، ولكن واخا هكاك الاجواء راه واعرة بزاف الاخوان، كما كتشوفوا الجبال والطبيعه. السيد هذا راه ساكن في واحد الدار فوق الجبل وما خصو حتى شي خير، عنده الغنم، عنده البقر، عنده كل شيء. اذن السيدة اللي غتمشي عنده وغتزوج به راه ما تخصها حتى شي خير. سبحان الله العظيم، بلادو فيها الجفاف ومع ذلك هو ميسر عنده الامور، سبحان الله العظيم. المهم كما كتشوفوا الطريق راه زوينة والمناظر خلابه. المهم انا راه كنت راجع.